Salut les filles, صحة فطوركم. Bon, هادية c'est une mousse au chocolat noir. عملتها لي بعثتها لي ma belle-sœur. حندوقها pour la première fois. جربتها. Oh my god, delicious. تهبل vraiment. نموت على ال chocolat noir. ال goût تاعها روعه. بربي ان شاء الله نعاودوها مع بعضها، نقولها تعطيني la recette ولا نديرها معاها. حتى سيرين عجبتها. ها bon la mousse راهي تهبل les filles. ال goût تاعها extraordinaire والله. نسنا غير وقت نكوبي باه نكمل ناكلها. Bon بربي ان شاء الله نعاودها في فيديو، وانتم قولوا لي في les commentaires وشجعوني باه نعاودها لكم. في الامان.